تحية كبيرة لحبيبتي وصديقتي واختي دكتورة فوزيه دريع، يعني قالتها بحب، ولما تكلمت عني تكلمت بحب، وما كان قصدها الا انها تحب، الا لانها تحبني وبكت من قلب، وانا اقدر هذا الشيء. يعني احنا دائما عندي كم صديقه افتح لهم قلبي، يفتحوا لي قلبهم. فكل انسان يمر بظروف مرات. يمر بظروف عمليه، ظروف نفسيه، ظروف عائليه، بس مو كل شيء يعني ممكن يؤدي للمرض. هذا المرض قدر على الانسان من الله، احنا معترضين، لكن ممكن يكون طلعت بحب، مو بقصد الاشاعة يعني. طلعت من قلب صادق حب، لكن للاسف اللي قبلها هي الاشاعة اللي كانت مضرة وكانت كلش سيئه، وللاسف من شخص يعني انا اقدر اقول عنه انه هو يحب المشاكل ويحب اذيه الناس، هذا اللي اقدر اقوله. الله يبعد عنك هالاشخاص يا.